السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم مرة أخرى في شرح موقع شريدي. اليوم سوف نقوم بشرح طريقة طلب منتج على موقع شريدي. نعود في مثال. نريد شراء هذه السماعات البلوتوث اللاسلكية. نقوم فقط بنسخ رابط المنتوج ونقوم بلصقه هنا، ثم نضغط على زر شريدي. يطلب منا الموقع تسجيل الدخول. لو معك حساب شريدي تقوم بإدخال الإيميل والباسورد، كلمة السر. لو ليس معك إيميل تقوم بالضغط على انسكريبيفو مانتنو pour acheter ce produit. نعم، نضغط على كونيكتيفو. يقوم بتسجيل الدخول كونيكتي، ويظهر لنا اسم المنتوج مثل هنا وتظهر لنا صورة المنتوج. نقوم بإدخال الكمية التي نريد شرائها. يجب الحذر أن يستحسن شراء قطعة واحدة في كل طلب من أجل تجنب المشاكل مع الجمارك. نقوم بإدخال وصف المنتوج وتفاصيل على المنتوج. إذا لا توجد تفاصيل كثيرة. نريد هنا منتوج اللون الأسود أو اللون الأبيض. نقوم بكتابة كولور بلانش، أو نقوم بإدخال اللون الأبيض. نقوم باختيار عنوان الإرسال إذا كان لدينا عنوان من قبل، أو نضغط على زر البلوس لإضافة عنوان جديد. نقوم بإدخال اللقب الصحيح. نقوم بإدخال العنوان الكامل، عنوان المنزل الكامل. في مثال رقم الحي 5 اللوجمون، رقم العمارة بارتيمون 5، ورقم المنزل نيميرو 48. نقوم باختيار الولاية في مثال قسنطينة. نقوم بإدخال الرمز البريدي 3، ثم نقوم بإدخال رقم الهاتف مثال 0661 010203. ثم نقوم بالضغط على زر تأكيد كونفيرمي. يجب التأكد من العنوان الصحيح، لأن المنتج سوف يتم شحنه لهذا العنوان بهذا الاسم وهذا اللقب، ويرجى التأكد من رقم الهاتف أيضا. نضغط على كونفيرمي. يقول لنا كوموند ريسيو، ننتظر. يقول لنا كوموند نيميرو رقم الطلب، تاريخ الطلب. يقول لنا أن الطلب تم استقباله من طرف شريدي، وأنه سيتم إرجاع معلومات تفاصيل الطلب خلال فترة لا تتجاوز 24 ساعة. هذا اسم المنتوج والعنوان. يمكنك في أي وقت كتابة أي شيء للتواصل مع موقع شريدي. نريد أي شيء، يمكن كتابة أي شيء. صالي الشريدي، صالي الشريدي ومون برودوي في مثال. ثم نضغط على انفوي الميساج، ويأتي مساجنا، وعند وصول الرد نجده هنا أيضا. ننتظر. إذن في حالة نريد إلغاء الطلب نضغط على أنيلي لا كوموند. إذن بعد انتظار مدة، يعني لا تتجاوز 24 ساعة، يتم وصول إيميل يقول لك votre commande est confirmée. يقول لك les détails de votre commande sont désormais disponibles. تقوم بالاتصال على لوحة المستخدم، فتجد هنا notification commande numéro confirmé. Pour plus de détails cliquez ici.
أو تجدها هنا في دانيير كوموند أن وضعية الطلب هو مؤكدة. نضغط على التفاصيل، نعود إلى نفس صفحة الطلب التي يمكن فيها في جميع الأحوال التحدث مع فريق موقع عشريلي لمزيد من التفاصيل. نجد تفاصيل لا كولور بلانش، سعر المنتوج، كمية الطلب، سعر الإرسال، طريقة الشحن، وتكلفة الخدمة. وهنا نجد الإجمالي الواجب دفعه. في حالة وجود كوبون تخفيض سوف نقوم بإيجاده هنا ويمكن تفعيلها. إذا أنت موافق على الإجمالي يمكنك الضغط على الدفع، أو يمكنك في أي وقت إلغاء الطلب بالضغط على هذا الزر. إذا نقوم بالضغط على الدفع. إذا يطلب منا اختيار طريقة الدفع، وهو دفع مبلغ 2650 دينار جزائرية، ولكن يجب دفع هذا المبلغ قبل 48 ساعة أو سوف يتم إلغاء الطلب أوتوماتيكيا. يوجد لدينا طريقتين للدفع، إما عن طريق بريد الجزائر أو عن طريق الرصيد الإشريدي. هذا الحساب فيه رصيد 0، إذا لا يمكن الدفع عبر رصيد إشريدي. لكي نقوم بالدفع عبر بريد الجزائر نقوم بالضغط على بي افيك فيرسمون سي سي بي. يخرج لنا معلومات الحساب البريدي الذي يجب إرسال هذا المبلغ 2650 دينار جزائري إليها، وهو هذا رقم الحساب، مفتاح الحساب واسم ولقب مالك الحساب. إذا نذهب إلى مركز البريد ونقوم بإرسال مبلغ الطلب الذي يتم هذا أو هذا، ثم نقوم بتصوير صورة واضحة لوصل الذي يتم إعطاؤه لنا في بريد الجزائر. إذا بعد الذهاب إلى مركز البريد ودفع ثمن الطلب وتصوير وأخذ صورة لوصل الإرسال، نقوم إما بسحب صورة الإرسال ووضعها هنا، أو نضغط على باركورير لو روسي ونختار صورة وصل الحساب، ثم نضغط على بي افيك سي سي بي. ثم ننتظر لأنه يتم تحميل صورة الوصل. هنا 50 بالانتظار. يجب التأكد من إرسال قد انتهى المبلغ التام إلى نفس المبلغ أو سيتم إلغاء طلبك. يجب أن يكون المبلغ صحيح. إذن هل انتهى؟ نعم، لقد انتهى تحميل صورة الوصل. انتظر. الآن يقول لنا merci votre reçu de version CP a été bien reçu par Chili, il sera interrogé dans les brefs délais. إذن هذه صورة الوصل. وهنا معلومات أن هنا الطلب تم تأكيدها، وهنا أن الزبون قام بدفع الطلب عبر CCP. في هذه المرحلة لا يمكن إلغاء الطلب، ونقوم بالانتظار مدة حتى يرد لنا موقع عشريلي بأنه تم شراء الطلب. إذا بعد مدة لا تتجاوز 24 ساعة أيضا يأتينا إيميلين. الإيميل الأول يقول votre paiement est accepté، يعني تم قبول الدفع عبر CCP. وإيميل آخر يقول votre commande est achetée، يعني أن موقع عشريلي قام بشراء منتجنا وإرساله على العنوان الذي قمنا بإدخالها. عندما نذهب إلى
l'espace إشريلية نجد notification que le paiement a été accepté et que la commande a été achetée. ونجد أن وضعية الطلب أصبحت expédiée. وعندما ندخل إلى التفاصيل نجد أن المنتج تم شراؤها، وأنه أعطيت لنا فترة تأكيد وصول المنتج وهي 59 يوم، يعني 60 يوم. يمكنك في جميع الأوقات استعمال نظام الدردشة حول المنتوج. وعندما يتوفر رقم تتبع الطرد البريدي سوف نجده هنا. رقم التتبع البريدي يكون متوفرا تقريبا في ظرف 3 أيام إلى أسبوع. إذن بعد مدة نعود إلى لوحة المستخدم وندخل إلى تفاصيل الطلب، فنجد أن هنالك رقم تتبع بريدي أصبح موجود هنا. إذن لمعرفة مكان الطلب البريدي نضغط على الرقم فيقوم بتتبعه. ها هو رقم الطرد منطلق من سنغافورة إلى بريد الجزائر، وهو غادر نحو الجزائر في هذا المثال في هذا الطلب يوم 10 أبريل 2018. إذن ننتظر حتى وصول المنتج إلى المنزل. في حال لم يصل نقوم بالضغط على زر لم يصل، ولكن يجب في آخر 5 أيام من هذه المدة. وعند وصول المنتج نقوم بالضغط على زر تأكيد. نقوم بإدخال تقييم للخدمة. نقول منتج وصول منتج بسلامة، شكرا لكم في مثال، ونضغط على تأكيد. وهكذا يعني الطلب تم انتهاؤه ووصول المنتج من طرف صاحبه. وصول وهنا التأكيد، ونجد الريفيو الذي تركناه نجده في الصفحة الأولى للموقع. هنا وصول المنتج بسلامة، شكرا لكم. شكرا لتتبعكم هذا الفيديو، ونلاقيكم في الفيديوهات القادمة إن شاء الله.